السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غندير فيها الملخص ديال الأهداف ديال ريال مدريد ومايوركا. غندوز لكم اللقطات ديال الأهداف. يعني الماتش سالا ب2-0، هدف بيلينغهام أول هدف، والهدف الثاني ديال ابراهيم دياز. دار واحد التمريره وصدمت في المدافع، تماركات الهدف الثاني. غندوز لكم اللقطة دابا. هذا الهدف الاول. غنقطع لكم الفيديو باش ما يضربناش copyright، حيت déjà مسحوا لي واحد الفيديو وعطاوني الانذار. تشوفوا هاد اللقطة هادي ديال هادي ضربه الراس ديال رودريغو. كتشوفوا هاد اللقطة، وهنا مبابي كيعاود يتيري وكتصطدم بالحارس. من بعد جا هاد اللقطة هادي فيها الهدف ديال بيلينغهام. من بعد الهدف الثاني في اخر الدقائق اللي جات عن طريق ابراهيم دياز، كيمرر واحد التمريره لكن كتصطدم بالمدافع. غندوز لكم اللقطة هي هادي، وكتصطدم بالمدافع وكتماركا الهدف الثاني ديال الريال مدريد. ما تنساوش اخوتي تدعمونا ب like والاشتراك في القناة.